لانه هيدي السنة رحمه كلهم فيهم الخير والبركة، بس رحمه هي اللي عملت كل شيء بهيدا ستار اكاديمي 7. عملت الجو يعني والاغاني. مايكل عن جد شكرا، يعني هذا كلام انا صراحة ما بعرف ارد عليه، والله ما بعرف، كثير تجيني اتصالات. خجلتها يا مايكل، خجلتها وحياة الله. ايه ايه بعرف انه خجلتها، بس هي معلش هي بتستاهل وهي ال star، ومع العلم كلهم فيهم الخير وبركة، ونحن بنحييه كمان لنصيف وبنحبه، بس رحمه هي بعيوننا بكل كندا وامريكا وكل العالم، رحمه هي ال star. شكرا. okay يا مايكل، ان شاء الله بيكون في جولة قريبه لك، بلكي تزوري كندا أكيد. وتتلاقي مع كل الجالية العربية هونيك. نعم. شكرا لاتصالك مايكل. ميرسي لمايكل. صديقتنا مايا من بشمون مجددا. hi يا مايا عن جديد. مرحبا عن جديد. اهلا وسهلا فيك عن جديد، تفضلي. حبيبتي كيفك رحمه؟ hi، كيفك؟ شو اخبارك؟ منيحة حبيبي. رايح صوتي قبل ماتش البرازيل رحمه. قبل الماتش. قبل الماتش عم بتصرخ من هلا مايا. حبيبتي رحمه، انا كثير بحبك، مهضومة كثير انت. حبيبتي عيوني. بس عبالي اسالك سؤال كثير زعجني وعبالي اعرف شو الموضوع. شو هو؟ بدي اعرف ليش اليسا رفضت تغني انت معها. اكيد هالموضوع اكيد رح نحكي فيه بعد شوي. نحن رح نحكي فيه، بس سبقتنا مايا. لانه كنت حابة كثير اعرف ليش السبب، وبدي اسمع منك غنية سلم لي عليه، وبحبكم وايد وايد. okay ميرسي يا مايا. bye bye حبيباتي. ميرسي يا مايا. شكرا لمايا. بناخذ كمان اتصال جديد، حورية من الطائف. الو. الو. يا هلا فيك يا حورية. الو الو. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. كيفك ريتا؟ منيحة، كيفك انت حورية؟ كيفك ريتا؟ منيحة منيحة. ممكن اكلم رحمه؟ ايه طبعا رحمه معك، تفضلي. الو رحمه. حيا الله حورية. كيفك رحمه؟ الحمد لله حبيبي، الله يسلمك. والله مرة انا احبك عن جد. حبيبتي وانا بعد مرة احبكم، احبكم مرة كثير. مرة تمنيت لك تفوزين. حبيبتي تسلمين، يلا معلش مش خسارة اللي وصلنا لها. تفضلي يا حورية، عندك سؤال معين لرحمة؟ ألو. هي معلية صوت. ممكن تسمعينا أغنية؟ okay هلا رح بتسمعنا بعد شوي. شكرا كثير لاتصالك، أهلا وسهلا فيك. إن شاء الله يطلع لك وقت تغني قد ما في كثافة من الاتصالات. أيمن عم يحكينا من الرياض، مرحبا يا أيمن. مرحبا ريتا. أهلا وسهلا فيك يا أيمن، يا هلا. تفضل. مساء الخير راغدة. أهلا وسهلا فيك يا أيمن، يا هلا. مساء الخير على كل طاقم البرنامج. شكرا، تسلم. وحييكم كلكم. شكرا يا أيمن. وحاب أقول للريتا أن الطواحين الهولندية الليلة فايزة إن شاء الله. طواحين البرازيلية فايزة الليلة. طبعا طواحين. طواحين، مش طاحونة، طواحين. برافو برافو يا أيمن. طواحين الهولندية. يا أيمن. طواحين الهولندية. شو الهولندية؟ هولندية ولا برازيلية؟ يعني لا لا الهولندية. الهولندية، ايه الهولندية. فأنا أقول للريتا يعني تكون متهيئة للخسارة. لا للأسف ما رح تزبط معك. برافو عليك يا أيمن. ويا ريت برافو عليك يا أو أيمن، مزبوط قلت طواحين. كلمة مزبوطة. يا عيب الشوم، يا عيب الشوم، الشعب البرازيلي كله، نحن بلبنان في أكثر من عدد سكان لبنان double double بالبرازيل، وكلهم غضبانين غضب شديد على كلام يا ريتا. على كل الأحوال أيمن، يعني بيقولوا غدا لناظره قريب، فما في غدا، بعد في ساعتين ثلاثة وبيبتدي الماتش، بتعرف إنه النتيجة لصالحنا البرازيل. يا رب. بس بكره مع أرجنتين مخوطرة. أتمنى تسمع، أتمنى يا ريت تتذكر اسمي زين أيمن، عشان الليلة لما تطلع يا ريت ما تنسى اسمي بحياتك من بعد اليوم. هلا غلطة الطواحين هيدي يا أيمن. اسمي ما رح تنساه بحياتك. شو يا رحمة؟ انت اللي ما راح تنسى أيمن الليلة إن شاء الله. عموما يلا الليلة يا شوف رحمة، أنت مين بتشجعي بالمونديال؟ برازيل طبعا. برازيل، برافو. طيب يا أيمن سألني شي سؤال لإلي لأنه بدنا ناخذ مزيد من الاتصالات ولا نسيت؟ شو يا أيمن بدك تسألها شي لرحمة؟ إن شاء الله يا راغدة، إن شاء الله راغدة. قلي راغدة، إن شاء الله ألمانيا للنهائي إن شاء الله على ال final. يعني ما بعرف، إن شاء الله. نحن ما علينا سوى أن ننتظر ونراقب. شكرا لك يا أيمن وعلى المداخلة. قلبناها مونديال، قلبناها مونديال. أيوة دايما في حماس. جاد من بيروت، مرحبا. Bonsoir. Bonsoir، كيفك؟ ماشي الحال. تمام؟ تمام. تفضلي يا جاد. رحوم. Hi. عرفتيني رحوم؟ أكيد. ما تقولي اسمي، أنا جاد. بحبك كثير. بعرف. وصوتك كثير حلو وحساس، وخليكي هيك على طبيعتك، ونحن كثير بنحبك. وأنا كمان كثير بحبكم. ونحن كثير cool. خليكي هيك على طبيعتك، الناس كثير حبتك هيك، وأكثر مشترك بأي برنامج نحب وتتابع لهلا ولبعد ولاخر المستقبل ان شاء الله. حياتي ميرسي يا جاد، ما هيك؟ جاد. إيه. جاد. ميرسي يا جاد، انا بحبكم كثير جاد، من ال fans تبعولي على الانترنت. هذا جاد الاسم المزيف. إيه. ما بدها تقول اسمها. اسم الحركة. ايه، اسم الحركة. الحركة التطوعية. حياتي شكرا على الاتصال. Okay يا جاد، شكرا كثير لاتصالك. صوتك بدنا نسمعه مباشرة. رحمه كتار طلبوا يسمعوا اغنية منك هلا. شو نغني، خليجي ولا عراقي؟ مثل ما بدك، رح نسمع اللي على بالك. نغني أغنية راشد اللي غنيتها مع سلطان دويتو بالستار أكاديمي. انت في دنياك إلهي عن حبيب القلب ساهي، التغلي متباهي، حس بي شوقي وتذكر. انت في دنياك إلهي عن حبيب القلب ساهي، التغلي متباهي، لا لا تغرق الغرقان كثار، يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا لا تغرق الغرقان كثار. ميرسي.